j'ai l'habitude de passer beaucoup de messages à travers mon art اللي هو نعيش بيه automatiquement. نحب نقول يعني هذايا الميساج متوجه ينجم يكون لكل مواطن وكل أسرة وكل يعني كما نقولوها مؤسسة تربوية اقتصادية اللي هي يا تونسي يا توانسة يا جماعة الثقافة حاجة ياسر مهمة. الثقافة ما نحكيش على التربية، الثقافة يعني الواحد يثقف روحه سي تري امبورطون. رانا 50 سنة التالي كنا متثقفين 1000% من الوقت اللي نحن فيه توا. ما فهمتش علاش النيفو نتاع القرايه طاح، ما فهمتش علاش النيفو نتاع التعليم والتوعيه طاح. ما نحكيوش على النيفو نتاع التربيه والسلوك، هذاك دهور هذاك خيشه ولا خاطر الكلام اللي تسمعوا في الكياس واللي تسمعوا في التلفزه واللي تسمعوا يعني وينو الاعلام وين يعني يا كبار وصغار يلزمنا نفيقوا على رواحنا. يعني جاونا برشا حاجات ونحن معروفين يعني ربعة البلاد هذية تعدى على راسها ما تعدى يعني كحضارات كغزوات كفتوحات. يعني حك راسك يجا لتونس، حك راسك يجا الافريقية، حك راسك يجا تعارك في الخربة المحنونة. دونك هذاك الكل ما استنفعناش منه، ماناش قاعدين نستنفعوا منه على خاطر الكل لاهين بالحكايات الفارغة، لاهين بالفيك، لاهين بالبلينغ اللي عمره لا كان باش يوصلنا لحاجه، لاهين بحاجات ماهمش نتاعنا. لا نتلقانا لا مثقفين تاريخيا لا اعلاميا لا حتى شيء. يعني ما عادش عندنا ثقافه. يعني هذيك اكثر حاجه اللي قاعده تمس فيا توا. انا يعني كم استانست لي ديما جو باس ولا جو بالانس مي ميساج ا ترافير سكو جو في، يعني بالفن اللي انا نعمل بيه. انا نقول اللي كان باش نتفاداو وان شاء الله نتفاداو مشكله العنصريه في تونس. يلزمنا نوعيو بعضنا، يلزمنا تكون عندنا كوميونيكاسيون ما بين بعضنا، يلزمنا ويلزم كل واحد فينا شاك انديفيدو يلزم يكون متثقف. مش متثقف يعني يكون عنده باك اي بلوس، لا يحل مخه شويه، يحل مخه ويغذي روحه، يغذي مخه. علاش؟ على خاطر كان باش نقعدوا هكا فئات، الكحل في الشيرة والساحلي في الشيرة والتوزري في الشيرة والبنزرتي في الشيرة والمنعرفش في الشيرة، باش تولي مشكلة. يعني باش تولي مشكلة، واللي يعني باش نرجعوا كيما قبل قبائل وتهميش وهمجية. يعني انا نقول راهو لا كومونيكاسيون ما بين شاك انديفيدو اي تري امبورطونت من نواحي الكل. يعني من نواحي الكل. التعليم زاد، التعليم عنده دور، بانه كما انا صار لي قبل في المكتب اللي المعلمه تقول لي يا وصيف طنبله ما عندهاش. علاش وقتها باش تقول لي هي وصيف طنبله؟ وقتها هي معلمه، يعني اللي هي المعلمه كمان عندها مرتبه عاليه، معلمه تخرج 50,000 جينيراسيون. يعني صارتك ال 50,000 جينيراسيون كلهم عندهم فرد مخ. يعني شو كيف ما يقولوها، يعني ما نعرفش، فما برشا امثله نجم نعبر عليهم بالديتاي هذم. اما ديما نقول اللي الكوميونيكاسيون والواحد يعلم ويثقف روحه ويربي روحه سورتو. خاطر بعض ساعات ما نلوموش على الاولاد الصغار كي يلوح لك كلمه ولا يقول كلمه خاطر يقولها بتلقائيه، خاطر هو سمعها من عند كبير. يعني تسمعها من عند معلمه، كالمعلمه تنجم تكون ام، تنجم تكون عندها بنات، تنجم تكون نسمعها من امه، من خاله، من عمه، من بوه، اللي هما تلقى عندهم مناصب وعندهم عباد. يعني كي تراهم تقول واو، وتلقى في الاخر يعني حل السره تلقى خيط. وفات كونت كان نولي رئيس يا ربي حتى على نهار ويعطوني نكتب القوانين وكالفاتت وكل واو واو شيخه. بيان سور اول كوميونيتي باش نشوفها هي لا كوميونيتي نوار، بيان سور لا غالب كيكا سي اومان لا غالب. بيان سور يوغا ا ريكرير tous les droits. يعني كل واحد ياخذ حقه.
يعني كل واحد ياخذ حقه دون ان سونس اللي كل واحد عنده الحق باش يتعلم، كل واحد عنده الحق باش يداوى، كل واحد عنده الحق باش يعني يعني شاكان اي ليبر دو ان، كل واحد حر وكل واحد عنده الحق كمواطن تونسي باش يتعلم ويوصل للمرتبه اللي هو يحب عليها. يعني كدوله توصل المواطن نتاعها سواء ابيض سواء اكحل سواء اصفر سواء احمر اللي هو. مي انا جو بارل توجور دو ما كوميونيتي اللي هي سيت اون مينوريتي، واللي هما واللي نحنا معليش نقول هما، واللي نحنا لاقين في برشا ميادين برشا صعوبات بور سانتيغري. يعني بالطبيعه يعني باش يعني كيف يقولوها، يعني باش نحط اكثر مجهود باش العقليه تتبدل، مش نحط اكثر مجهود باش يطلعوا، لا يلزم العقليه، خاطر المشكله في الكلها هي العقليه اللي قاعده تحط في لي باتون دون لي رو. العقليه هي اللي موقفه اللي الكحول بوتيتر تاع تونس باش يزيدوا يتقدموا اكثر واكثر واكثر. نتصور اللي فما عباد تقرا ميديسين، نتصور عباد تقرا محامين يقراو دروا، نتصور فما مهندسين، نتصور فما برشا surtout de cette génération اللي هما يعني ça peut être mes neveux des cousins، فما نتصور قاعدين يدخلوا دون دي فاك وحاجات مختلطه. يعني خاطر ابخي تو مانيش في امريكا عام 50 الكحول في شراء البيض في شراء كواكو في السود فما شويه رجعيه هذيا، مي نعطي كل واحد حقه وكل واحد يعني ندزو للماكسيموم. اللي اذا كان يعطوني الحكم نهار كان يعطوني الحكم نهار بيان سور. راهو انا كي نحكي هكا على نعطي البوش للكوميونيتي، راهو برشا حاجات اخرين متعلقين بهم، برشا مجالات اخرين متعلقين يعني وباش يبرزوا مع بعضهم وباش يتقدموا مع بعضهم. وزاد ان اوتر بوين انتريسون يعني نحب نرجع له خاطر البوين هذا يهمني برشا، اللي انا حكيت على امريكا في عام 50 كيفاش الابيض والكحول ما عندهمش فرد مناصب وما يقعدوش في فرد بقايع وما ياكلوش فرد ماكله وما يعيشوش فرد عيشه تو سامبلومون اون جينيرال. نحن في تونس مازالت عندنا الحكايه هذيا اللي فما عباد في لي زيكستري دو نيسونس نتاعهم مازالوا يخرجوا عتيق، اور نحن اون ان دي بروميير بيي يعني اللي حررنا العبوديه ولات فما ايغاليتي في كل شيء بالطبيعه. كيف ما فهمتش علاش فما جبانه نتاع ابيض وجبانه نتاع كحول، ما فهمتش علاش الكار نتاع ابيض والكار نتاع كحول. يعني فما برشا تساؤل في الجنوب التونسي وخاصه في الجنوب التونسي. يعني كان جاي هذا صاير في الشمال ولا في الوسط نجم نقول، من جنوب متسمي على الكحول ابخي تو، يعني متسمي على الكحول. يعني ما نعرفش يعني كيما قلت يعطوني نهار بوفوار ان شاء الله، نهار بوفوار وحتى سياسيا واقتصاديا. يعني كيما قلت الكل باش يمشي مع بعضه، كل شيء ما نعرفش ان شاء الله ما نسيتش حتى شيء، اما كل شيء باش يطلع مع بعضه خاطر كله متعلق مع بعضه، الكل سيت ان سيركل. فهمت؟ اون فيت والله انا ديما نقولها اكثر حاجه عاونتني في حياتي هو الفن اللي نعمل فيه، هو يعني مي كرياسيون هما اللي عاونوني باش نحكي. كان من حتى ما نحبش نحكي، مي لو فيت اللي جيت وحكيت وعملت تيمونياج ça me soulage, ça m'a encore soulagé. وعلاش جيت؟ على خاطر فما ديما نقاط العباد تنساها، فما ديما نقاط العباد تعمل روحها ما سمعتهاش، فما نقاط العباد تعرفها وتحب روحها ما تعرفهاش كيف. يعني نحن هوني باش نوعيو وباش نكومونيكيو باش نحكيو سورتو باش نوعيو خاطر je trouve qu'il est intéressant. La cause des Noirs et les minorités, يعني on peut pas être partout dans le monde. ما ينجموش يكونوا لي كونتينون كلهم كحول ولا لي كونتينون بيض ولا كلهم صفر. هكاك ربي خلقنا. كل قارة عندها لونها وعندها صفاتها.
نحاولوا نعيشوا الكلنا مع بعضنا. هذا الميساج يلزمني نعديه، اللي يلزمنا الكلنا نعرفوا كيفاش نعيشوا مع بعضنا. يعني هذا هو. زاد مرة جرات لي انكدوت ماشي نسهر، معايا صحابي ومعايا مي دو كوزين كيف غزار البورتي قال العباد كل تدخل اللي هذوك ما يدخلوش. العباد اللي دخلوا عاودوا رجعوا قالوا له فهمنا علاش هذوك ما يدخلوش. قال لي سي انتردي اوز افريكان. قلنا له ليه رانا توانسه؟ قال اي انتردي اوز افريكان. يا ولدي رانا توانسه، اش معناتها افريكان؟ ما انت افريقي زاده. قال لي سي انتردي اوز افريكان. اش معناتها تنجم تفهمنا؟ قال لي يعني الكحول اون جينيرال ما يدخلوش. يعني حسيت روحي في اغلام انا وقتها، ولا في البرونكس، ولا عرفت العكس. يعني تلقى بعد ساعات بواتيت ما يدخلهمش البيض، ولا بواتيت ما يدخلهمش الكحول، ولا نحن في تونس يعني ما تفهمش حاجات. مي بون العباد كل خرجت ومشينا سهرنا في بقى اخرى.